الإخوان ليست جماعة إرهابية. جماعة الإخوان جماعة لها ما لها وعليها ما عليها، وبينها وبين القوى السياسية مسافات متعددة تطول وتقصر، لكن وصف الجماعة في الإرهاب في هذه اللحظة الانتقالية من تاريخ مصر السياسي هو وضع حاجز على التطور الديمقراطي في مصر. عشان كده على وزارة الخارجية المصرية وهي مسؤولة وكل القوى السياسية أن تبذل أقصى جهد لإزاحة جماعة الإخوان المسلمين من قوائم الإرهاب في العالم. الإخوان ليست جماعة إرهابية. أنت تعرف أنا ناصري، وممكن الإخوان يبقى لهم موقف مني، وممكن يبقى لي موقف من الإخوان ومن التيار السلفي، وارد تماما. لكن الحقيقة تقول أن الأصوات التي حصل عليها حزب الحرية والعدالة على وجه التحديد هي كانت أصوات الشعب المصري الواعي والفاهم. شهادة للتاريخ أن الإخوان المسلمين تصدوا في هذا الوقت وقاتلوا قتال الأبطال دفاعا عن ميدان التحرير، وزحف الجيوش منهم وكانوا يتصدون وكأنهم في حرب ضروس، وكل منهم يريد أن ينال الشهادة. أجي عند حبيب العدلي. حبيب العدلي ارتكب جريمة في حق هذا البلد تصل إلى حد الخيانة العظمى. برضو دي لو سمحت يا شيخ خلينا نتكلم. اتفضل. ليه؟ اتفضل. اللي يهد النظام ويهد مصر ويطلق علينا البلطجية. يا جماعة البلطجية اتربوا في زمن حبيب العدلي. شوفوا الشباب اللي كانوا بيتاخد لمجرد انه مربي دقنه. شوفوا الست اللي كانت متحجبة وكانت تتهم بالإرهاب. احنا كنا عايشين في فترة خطيرة جدا وصعبة جدا. لقد واجه الإخوان في ميدان التحرير، أو قاتل الإخوان في ميدان التحرير قتال الأبطال في مواجهة البلطجة. يعني أنا أعلم أنه موقعة الجمل التي حارب فيها كما يقال هم جماعة الإخوان المسلمين، وحموا الشباب من عمليات الضرب العشوائي والتصويب والقنص وإلى غير ذلك من الأمور. وظهر الإخوان المسلمين بمظهر حضاري، وكان لهم دور كبير في إنجاح الثورة سيكتبه كل الذين شاركوا في هذه الثورة وأنا منهم، ودورهم في يوم الأربع في صد البلطجية دور رائع. بس برضو عشان أبقى صريح وكلمة حق، أنا رأيي الشخصي إن اللي حمل ولاد دول يوم المعركة الشهيرة دي اللي دخلوا عليهم البلطجية، أنا من غير ما أعرف بس إحساسي إن الإخوان حملوا ولاد دولت. انا عادي صريح جدا منك يا نجيب، انا مستغربه جدا. لا لكن انا بقول الذي كان يقود الدفاع عن ميدان التحرير بهذه الشجاعه والبساله كان الاخوان ومعهم الاخرين. اغلب السجون كان هناك قرار بفتح السجون واطلاق السجناء لاثاره الشغب وتهديد المواطنين الابرياء وخلق نوع من الخوف والفزع لدى الراي العام، مما يؤدي الى اجهاض الثوره المصريه وانهائها بشكل عام. اللي انا اؤكده لحضرتك ان حاليا مفيش اي ورقه في قطاع السجون تقول ان السيد الرئيس محمد مرسي كان في سجن وادي النطرون. أنا بحاول أخرج من أنه هو السيد الرئيس الآن. أنا بحاول أقول أنه في هذه الفترة كان المعتقل المقبوض عليه السجين محمد مرسي. هقول لحضرتك هو لو أنا عندي أنه كان متواجد وليه قرار اعتقال، طب أنا هطلعه. والتعليمات اللي أصدرها حبيب العدلي في التصدي للمتظاهرين ودهسهم بالسيارات ومحاولة تفريقهم بالقوة، وقال إن مبارك لم يأمر على الإطلاق بوقف هذه الممارسات العنيفة ولم يبدي استعدادا لرفضها، أو حتى يقول لهم بلاش إطلاق الرصاص الحي. وده معناه أن الرئيس السابق متورط حتى النخاع في قتل أبنائنا المسالمين. اللي حصل بالليل بقى القناصة اللي ضربوا الشباب بقى بالنار من فوق الأسطح، ده ليهم علاقة بالجمل؟ دول قناصة معروفين هم مين وتبع مين؟ هم مين وتبع مين؟ لا اسألوا. بدي اسألك لك هم مين وتبع مين؟ لا على فكرة لجنة تقصي الحقائق كتبت ان دول امن الدولة. كتبت كده، قالت امن الدولة. يعني تابعين لمين؟ لا ده يعني تابعين لمين؟ امن الدولة تابعين لمين؟ لجنة تقصي الحقائق تابعين لمين؟ تابعين لمين؟ تابعين للدولة. اللي تابعين الدولة تابعة لمين؟ تبع رئيس جمهورية موجود. مين هو؟ حسني مبارك. لو انه الجيش كان عارف ان الاخوان هم اللي قتلوا المتظاهرين، ألف علامة استفهام. طب الجهات السيادية الأخرى
لما هي كانت عارفه ده، واحد ما قالتش للناس ليه؟ 2 تعاملت معاه بايجابيه ليه؟ ده كان بيعاز منها ولا تواطؤ؟ زعلان في ايه الضباط؟ زعلان انه زمايلهم بيتحاكموا في قتل متظاهرين وقتل مواطنين، حاجه غريبه جدا. زعلانين من اللي بينتقدوا ده، يا سلام. يعني المفروض ان احنا نطلع نقول ايه؟ عاشت الشرطه العظيمه الرائعه اللي في 25 يناير و28 يناير قتلت الناس وفخت عينيهم وخدت اوامر من ضباط متوحشين ونفذوها بطريقه قامعه وبطريقه غير ادميه وبطريقه لا تنتمي للانسانيه. المفروض نحييهم، يعني دورهم الشريف العظيم في قتل الناس. فين النائب العام اللي خايف يحقق غير في اتجاه واحد؟ انا بقى اطالبه باسم شعب مصر كله انه يحقق في كل شيء، لان العدل هو اساس الملك وليست الاحاديه. اقيموا للعدل دوله تعبر الدوله الازمات. الله، ما هو كل ده بسبب الواسطه. نص الشباب اللي بيقول هذا الكلام متعين في القضاء بالواسطه. نص الشباب اللي بيقول هذا الكلام متعين في القضاء بالواسطه. الله يخرب بيت حسني مبارك على يخرب بيت عهده اللي كان عمال يورث الدنيا علشان في الاخر يطلع الولا اللي كان موجود في المصحه النفسيه بتاع لندن، جمال افندي، يعملوا رئيس جمهوريه. ده كانت هتبقى خيبه ناقعه، كانت هتبقى خيبه سودة وناقعه وبتشر لو كان جه الواد ده رئيس جمهوريه. ده انا بضم صوتي لصوت النيابه وممثل الادعاء اللي بيطالب باعدامه هو واخوه وامه.